السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه شيف سامي. اليوم ان شاء الله راح نديرو طبق هندي انديان ديش. واش راح نديرو تشيكن تندوري، دجاج تندوري. انا خيرت لي كويس هام ليك. تقدروا ديروا دجاجه قسموا على 4 دجاجه كومبلي كيما تحبوا. انا خيرت لي هاوليك كيما راكم تشوفوا. انا قطعته، لازم تشلحوه هكذايا. هاوليك كيما راكم تشوفوا هنايا. بسم الله، نتكلوا على ربي بلا ماريناد. واش نسحقوا باش نمارينيتيوه؟ لا ماريناد تسحق لو جينجومبر. عندي هاوليك جينجومبر، رابيوه وواحد كيما نقولوا واحد 10 غرام. هذا مكان. ونسحقوا توم كارليك، نسحقوا واحد 5 6 سنات صديقو، كبار صغار. اذا كانوا صغار 6، واذا كانوا كبار 5 يكفو. تما 4 كيما انا درت 4 ليكويس كومبلي. ليكويس كومبلي. دروكا نديرو ياورت ناتوريل. هاوليك واحد 5 مغارف تاع شا ياورت ناتوريل. هاوليك نسحقو نص حبه قارص معصوره. هاوليك لي زيبيس نسحقو تندوري ايبيس، راني نكتبه لكم توت فاصون من تحت. نسحقو مغرف اون كويير سوب هكذاك، مغرف تاع شا حتى المغرف ونص. انا هنا راني داير مغرف ونص. ونسحقو غرام مصالة تانيت. هادو لي زيبيس في زوج تاع الهنوده، تلقاوهم اللي يبيعوا لي زيبيس تاع الهنوده. هادي غرام مصالة مخلطه، لي زيبيس مخلطين كيما نقولوا حنا في الجزائر راس الحانوت. هذا راس الحانوت تاع الهنوده، ميكس سبايسز. هاوليك نديرو واحد اون كويير كافي، مغرف تاع قهوه. نديرو شويه زيت، واحد 2 مغارف تاع شا. نديرو ملح، ونديرو فلفل الكحل. هذه هي لا ماريناد. دركا ونخلطو بيدنا بيان. لازم ندخلو كاع لازم ندخلوهم كاع في هادوما اللي شلحناهم. هادوما دخل لا ماريناد لداخل. هاوليك عاود ماريناد مليح كيما راكم تشوفوا. دخلو توت فاصون. لا ماريناد هادي تريح، لازم تخلوه يروبوزي او موان مينيموم ساعه. وهو قد ما يروبوزي قد ما يزيد يجي بنين. بصح شنو هو مينيموم ساعه. ما د لونغا دبابه. هايليك هاوليك نغطيوه هكذا بالكلين فيلم ونحطوه في فريجيدار. هاوليك 2 زور ابخي نحطوه في سنيبه. نديرولو هكذا، نحكموه، نحولو الياورت هذاك، نحطولو هكذا. علاش الياورت هذاك؟ غير باش يطر يبرك اللحم تاع الدجاج. هاوليك نحطوه هنايا. نحطو هكذا، نحطوه هنايا.
هذايا يروح للكوشه 250 250 درجه لمده نص ساعه حتى 40 دقيقه. بصح شنو قلبوه في نص طياب هكذا 20 مينوت، طيبوه قلبوه 20 مينوت الاخرى، وان شاء الله نتلاقاو من بعد نوريكم الطبق. هاوليك الطبق تاعنا، هاو الدجاج تاعنا راه سخون، هاو نوريكم كيفاش جا ما شاء الله. هاوليك هذا هو تندوري تشيكن. وهاوليك كيفاش نقدموا الدجاج تاعنا. وان شاء الله تكون عجبتكم هاد الحصه، وان شاء الله يكون عجبكم هذا الطبق. واذا عجبكم ما تنساوش تعبزوا على لايك، وان شاء الله نتلاقاو في حصه جديده ان شاء الله. السلام عليكم وبصحتكم.